غير انك طلقت. شوفوا خوتي، نهضروا الصراحه، هذه حياتي الخاصه. كيما الناس داروا لي المشاكل، الناس كاين ناس استغلوا اسمي، ناس فتحوا account باسمي. انا درت غلطات، يمكن هضرت مع بنات، يمكن بعثت البنات، لكن هذه هي حياتي الخاصه. عيب على خاطر مثلا طفله تبعث لك وتقول لك انا وكيفاش وعلاش، ومن بعد كي تولي تهضر معاها تبدا دير capture d'écran وتقول باللي وت supprimer les messages تاعها، ومن بعد تعطيهم capture d'écran، ولا كان اللي صح كاين ماشي صح، كاين اللي كانت نعرفها بكري، كاين ما نعرفهاش. mais عيب، هذه حياتي الخاصه. درتو لي مشاكل مع الزوجة تاعي، وكيلكم ربي. انا مانيش قاعد باش نروح نشكي ولا ندير بروتوكول ودراما ومحاكم ونشوف الصفحة الفلانية والانسان الفلاني. كل واحد اللي اذى انسان نتلاقاو ان شاء الله في المحكمة الالهيه، وكل واحد يدي حقه، لانه انا عمري ما اذيت انسان.